اخبار التيك توك. اشترت فيلا ب9 مليون سنتيم من لايفاتي ودعم التيك توك، وكذلك التحكوك. التحكوك له الفضل في شراء الفيلات، وكذلك له الفضل في سجن الداعمين. فلسفة تحكوكية خطيرة، فإما أن تستفيد من التحكوك وتستقبل الدعم، وإما أن يستفيد منك الآخر، كما يقول مستر ماتيو. وديروا كيف ما أنا، وغير مرة في السيمانة. سيداتي ساداتي، عندكم تغراو بالفيلاتي، راه غير طالقين السلوكياتي والعياقاتي باش يديروا البوزاتي ويطلعوا الحسابات من اجل الادسنساتي اللي خرج على البشراتي. مول الفيلاتي من بعد الصويراتي يرجعوا ليه السويرتاتي، بحال كاري في الوالدياتي ولا في سيدي رحالياتي. سويرتاتي سويرتاتي، والله يجعل كل شيء مبارك مسعوداتي. وردوا بلكاتي من سلوكياتي، راه كثراتي هاد الياماتي، ودوز حيد راك مقيداتي يا مول القويلباتي.